هلا والله يا عيال، شلونكم؟ ان شاء الله زين. وياكم علي بدر من قناة ايباد عراقي، واليوم جايب لكم برنامج ال jailbreak من غير قيود او غير مقيد، اللي هو يدعم iOS 7.1 او iOS 2. اول شي نسوي لنا نسخة احتياطية للجهاز على الكمبيوتر او iCloud. لازم نسوي لها هذه النسخة الاحتياطية لتفادي اي حدوث اي شيء، لمسح تطبيقات، العاب، برامج فيديو، صور، اي شيء يا حبيبي. بعد ما نسوي له، يمكن تقدر تستعيد استعادة الايفون او استعادة النسخة الاصلية مثل ما مبين عندك بالفيديو. او هذا اول شيء. الثاني شيء يا حبيبي، لازم تلغي رمز التليفون، رمز ال touch. ندخل على الضبط، تروح على الرمز، الغاء الرمز، اكتب الرمز، القفل هذا، الغاء من الايباد، لا عفوا، تلغيه وبعدين ايقاف الدخول. هذا هو الشيء. بعد تنصيب البرنامج اللي انا حخلي لك الرابط مالته اسفل الفيديو، ثبت البرنامج، تربط الهاتف، دوس jailbreak. حيطلع لك هو تعليمات، يقول لك روح على الضبط علشان تغير الوقت والتاريخ، لازم تخليه 2 June 2014. احنا نروح على الضبط، نروح على العام، على الوقت والتاريخ، الغاء الاعداد التلقائي. حيطلع لك الوقت، تخليه 2 June 2014 الساعة 6 أو 6 ضبط، كيفك. بعد أول ما تكمله هو راح يكمل البرنامج من عنده، راح ينزل عندك البرنامج ال Pwnage. هذا هو البرنامج، لا تضغط عليه الا هو ما يطلب منك. هاي please type Pwnage. هنا طلب عندك البرنامج، تضغط على البرنامج وما تفعل اي شيء، راح يكمل هو. انتظر له دقيقة دقيقتين، راح ننتظر ونرجع لكم. بعد ما كمل يقول لك ال Cydia عندك هو الان، ما يحتاج تنزيل. هذا هو ال Cydia بالتليفون، تضغط عليه، يقول لك سوف يتم الخروج من ال Cydia عند الاكتمال، يعني يكمل التحديث ماله ويخرج. بعد ما يخرج تدخل انت، ال Cydia عندك كامل. كان معكم علي البدر من قناة ايباد عراقي. لا تنسون ال like، subscribe، مفضل للقناة. تحياتي.